يعني هي مقصوفة العمر انشراح، من وين جابوا لنا إياها هلأ؟ قالت لي معلمتي فريدة إنه هي تبع الملازم تاني خليل. ولك يضرب حظي أنا، إمتى بدي صير تبع حدا أنا؟ رصاص منك إلها. شو يعني تبع الملازم تاني خليل؟ يعني الجو تبعه؟ هلا هيك ما بعرف، بس البنت مبينة إنه بنت حلالها. حبيبتي ما حدا غيرك بنت حلال. وانت انشراح؟ اي نعم يا خانم. وأنا عزيزة خوخة بنت نوغا، مديرة مدرسة الرقص الفريدة والوحيدة بكل بر الشام. وشو بتعتازي بتيجي لعندن مني، ترى انت موصفيكي ها. والنعم منك والله، كتر خيرك يا خانم. اسمعي يا انشراح، بأرض الديار في إنجاج. كل يوم الصبح من جهجهة الضوء في إلك بيضة مني خص نص، وما بتسألي على حدا. الله يسلم إيديك وكتر خيرك، الله يجبر بخاطرك. يلا بالإذن خاطركم. الله معك، مع السلامة. الله معك يا انشراح.